L'interview. مواصلين في برنامجكم حتى لل9:30. نهاركم زين، نهاركم مبروك. كما قلت donc معنا في الاستوديو السيدة هاجر قلعان، المعهد العربي لرؤساء المؤسسات. صباح النور، مرحبا بك. مرحبا وسيم وصباح الخير للمستمعين الكل. شكرا لك. بالتعاون مع Expertise France، مازال مش في نجم يكون معنا في المباشر. تصدروا في تونس en tout cas، هو تقرير عالمي، ولكن en partenariat مع l'ISCE، Expertise France في تونس. ناخذوا نعملوا focus بالطبيعة على ويني تونس في هذا كل، في رياده الاعمال في العالم. تدخل في كلمة من الاول اللي ما يعرفوش l'index هذايا ولا التقرير هذايا، شنو هي اهميته؟ Alors هو هذايا المرصد العالمي لريادة الأعمال هو من عام 1999. من الاول بداو ب10 بلدان، هما اكثريتهم كلهم des universitaires. خموا قالوا علاش لا ما نعملوش des indicateurs على رياده الاعمال اللي هي مشكلة في البلدان الكل اللي لازمها تتقاس. فبداو من الاول بال10 بلدان ومن بعد بدا بسياسة بسياسة تتطور. نحن تونس شاركنا في المرصد هذايا عام 2012، 2015 و2022. هذايا المرصد والدراسة هذيا مبنية على زوز استبيانات. en fait الاستبيان الاولاني نعملوه avec les adultes اللي هما العباد اللي تنجم تكون المشروع نتاعها، والاستبيان الثاني نعملوه مع des experts nationaux، que ce soit من القطاع الخاص ولا من القطاع العام، باش يحكيو اكثر، باش يعطيو la perception نتاعهم على les conditions نتاع l'entrepreneuriat في تونس. donc في ال partie الاولانية اللي هي تهم اكثر les adultes، يتسالوا مجموعة من الاسئلة على ال processus كل نتاع رياده الاعمال، من اللي هي من ال phase zéro حتى اخر phase. اش معناتها؟ يعني من اللي هو يبدا عنده que ce soit النية ولا حتى يعرف اش معناتها entrepreneuriat، ما عندوش في باله اللي هو باش يعمل مشروع، حتى لين يكون المشروع نتاعو، و que ce soit اللي قعد sur le marché ولا حتى اللي خرج. donc في الاخر اللي هو مبني على خمسه، 5 piliers كيما اللي هما يحدوا les phases نتاع l'entrepreneuriat، من tout ce qui est motivation، attitude et cetera، حتى la phase take off، كي هو ça y est المشروع il est bien établi. Voilà، donc هذه الطريقة اللي يمشي بها التقرير هذايا، ال monitoring اللي يصير على قداه من بلاد قلت لي؟ السنة شاركوا 51 بلاد. 51. قلت شاركوا، يعني donc بالتعاون مع بالتعاون مؤسسات في الدول، en l'occurrence في تونس l'IACE والا معناتها؟ لا، voilà، donc هو في كل بلاد لازم يكون ثم le team leader اللي هو le partenaire officiel، كيما يتعمل بالضبط نفس le principe avec Davos، avec le World Economic Forum. donc نحن l'IACE، nous sommes le partenaire نتاع المرصد هذايا في تونس، bien évidemment بالشراكة مع Expertise France في اطار le projet نتاعهم Innovi. Voilà. به، شنو يقول التقرير هذا على تونس؟ على تونس هو en fait ثم des indicateurs، نحن nous sommes bien placés في par rapport aux autres pays. هو قداه من مؤشر تقريبا؟ هو on va dire une trentaine d'indicateurs. ثم des indicateurs هي la perception تاع les adultes، وثم l'autres indicateurs اللي هو la perception تاع les experts. donc les experts اللي هما يعطيوك اكثر فكرة على tout ce qui est infrastructure، على est-ce que عندنا éducation يعني واضحة ومترسخه في tout ce qui est رياده الاعمال، عندنا le marché نتاعنا كيفاش. donc هما يحاولوا الجانب التربوي الى اخره. هذا بالنسبه، قلت فما زوج جانب فيه، donc فما جانب تاع الخبراء وجانب قلت انت نتاع les adultes. شو معناتها؟ les startups بيدهم؟ لا لا لا، pas du tout. هما نحن الحاجة ال commune اللي لازم كل بلاد يسالوا minimum 2000 adultes، donc لازم يكون هو عامل شركه، مش عامل ولا يخمم باش يعمل شركه. خاطر هذاك علاش قلت لك نحن نبداو من les phases الكل، من ال phase اللي هو عنده النية باش يعمل le projet وما عملش، وحتى من العباد اللي هي déjà عندها des projets bien établis ولا عندها قبل des projets وسكرت. donc نسالوا مختلف الشرائح اللي هما في tout ce qui est entrepreneuriat. donc هذا هو، نسالوهم على النشاط، est-ce que هما عندهم نشاط ولا، نسالوهم est-ce que حتى انت كي ما عندكش نشاط وتخمم باش تعمل un projet، est-ce que انت عندك les compétences nécessaires ولا. مثلا في تونس نجم نعطيه لك مثلا des indicateurs رغم l'annonce اللي هي غدوه. donc في تونس. كي نسالوهم est-ce que تعرفوا واش معناتها entrepreneuriat، نحن تونس bien classés par rapport à d'autres pays، نحن 5 sur 51 بلاد من العباد اللي تفهم معناتها عندها l'esprit de l'entrepreneuriat واللي تشوف في روحها عندها des compétences باش تنجم تحل مشروع وينجح. واضح. بالنسبة للنتائج، تعطينا فكرة معناتها، نشوف في بعض المؤشرات. اي donc غدوه باش يتم تقديمه رسميا، نحن نحكيو هنا en première. voilà exactement، donc غدوه ثلاث في المعهد العربي لرؤساء المؤسسات بال IACE، للي يحب يتعرف اكثر على النتائج، غدوه من 9 لنص نهار ونص باش نقدموا نتائج، ومن بعد باش نحكيو على النتائج هذيك مع الخبراء اللي باش يكونوا حاضرين معنا، que ce soit من ال secteur privé ولا من ال secteur public. donc كيما كنت نحكي لك، donc مثلا عندنا في tout ce qui est aptitude et motivation، مثلا في ال motivation ثم عندك حاجتين انت، نوعين من ال motivation باش حد يحل مشروع، soit باش هو عنده فكرة يحب يحسن حاجة في المجتمع، donc faire une différence في la société، و la motivation الثانية اللي هو bien sûr pour avoir un revenu. donc نحن في تونس 90% من اللي سالناهم يقول لك انا نحب نحل مشروع pour avoir un revenu. donc هذه مثلا نسبه متباينة par rapport à d'autres pays bien sûr qui sont plus développés، اللي هو يحب يحل مشروع باش يبدل حاجة في la société. ثم زاد الجانب le genre، نحن كي سالنا نلقاو le pourcentage نتاع les femmes اقل من les pourcentages hommes comme entrepreneurs. ثم زاد الجانب نتاع le financement، ثم برشا برشا حاجات، ثم حتى l'impact نتاع الكوفيد، وعلاش مثلا ثم indicateur علاش ما تكملش في المشروع نتاعك، donc شنو هو les obstacles اللي انت تعرضت لهم. donc une panoplie on va dire، une mine d'or de data par rapport رياده الاعمال في تونس. واضح. فماش بعض الافكار؟ نعرف en avant-première، حرب اعصاب. alors مثلا باش نمشي في la partie experts اللي هما في l'écosystème des acteurs، donc اللي عايشين اكثر ال pratique، مثلا نحن اللي حاجات اللي لازمنا نحسنوهم tout ce qui est éducation de l'entrepreneuriat، que ce soit في la partie primaire، secondaire et aussi في la partie universitaire. donc هذوما الحاجه. ثم aussi l'infrastructure اللي يعتبروا اللي هي عندنا une infrastructure qui n'est pas suffisante pour l'entrepreneuriat، on va dire pour la promotion de l'entrepreneuriat في تونس. معناتها بنيه تحتيه؟ بنيه تحتيه، aussi service، administration، donc que ce soit physique ولا حتى بوجود Startup Act، حتى بوجود oui، ناقص، مش ما ثماش، اما ناقص، مازلنا ناقصين. donc هما en fait les espaces entreprendre، عندنا les pépinières. oui، بالنسبة للخبراء قال لك مازلنا exactement، يقول لك تبع وزارة التشغيل الى اخره. اي، هذوما اللي سميتهم كلهم déjà نحن حتى les experts نتاعنا موجود. ينجم يكون ما يعرفهمش ولا ما يمشي لهمش ولا نقص معلومة ولا نعرفهم ولكن مش مكفي. لا، انا نحكي لك لهنا على les experts اللي هما من les secteurs publics، que ce soit l'API، l'APIA، que ce soit CDC، que ce soit donc هذوما les experts اللي نحن مشينا لهم، ولا les experts، les incubateurs privés et autres. donc هذوما يقول لك نحن مازال عندنا ما نحسنوا في tout ce qui est conditions pour la promotion de l'entrepreneuriat. هما يعطيو des notes en fait، من des notes على 10. مثلا في l'infrastructure ما عندناش la moyenne، ما عندناش حتى 5، ما خلطنا لهاش. donc هذا هو، donc لازم اكثر اكثر نخدموا. هذا c'est une perception bien évidemment نتاع les experts. معناتها ما تحصلناش على المعادلة في هذا بتاع الخبراء. شنو فماش مؤشرات اخرى هكا ما عندناش فيها المعدل ولا vraiment فما marge de progression فيها نجموا نحسنوا فيها؟ اللي نجموا نحسنوا فيه، اللي نحن متحسنين فيه مثلا on va dire ou bien classé par rapport aux autres pays، اللي هو الاهم مؤشر تحسن فيه par rapport 2012، 2015 و 2022، يعني ثم حاجة صارت هي في ال10 سنين، اللي هو l'activité établie. donc انت كي نسالوا les adultes، ثم برشا نسبه كبيرة اللي هما عندهم une activité établie، donc un projet établi. Donc هذايا في 2012 كنا 5%، في 2015 طلعنا ل 10 وتوا ولينا في ال 20%. donc ثم قاعدة هذايا قاعدة قاعد يطلع. Voilà، donc هذا هو. به، واللي قلت لك فماش حاجة معناتها عنا ما عندناش فيها مثلا المعدل، donc نحسوا اللي مازلنا معناتها كي نعملوا مجهودات نجموا نطلعوا، فما marge de progression، عندنا de la marge يعني باش نطلعوا المعدل نتاعنا. كيما خذيت موضوع البنية التحتيه، فماش حاجة اخرى كيف عندنا فيها كي؟ ثم مثلا ال easy to start. سهولة بعث المشروع. Exact، voilà، exactement. يقول لك خمسة 54%، يقول لك donc فوق la moyenne بشويه، يقول لك اللي هو ماهوش ساهل باش نبعث المشروع نتاعي في تونس. Donc هذا نجموا حاجة نجموا نخدموا عليها. لا، donc الاسباب نحن ما دخلناش، على خاطر كنتي سؤالي تطرح، اما انت من بعد تعرف شويه. طريقه اخرى في ال monitoring. Exactement، voilà. Donc تعرف شوية اللي هو مثلا ثم le financement، ثم le marché qui n'est pas assez، voilà، donc ماهوش كبير، voilà، مش كبير برشا. ثم زاد مشكلة le financement، ثم tout ce qui est administration، donc ما يعرفش لشكون يتجه ولا هو يحس اللي هو le processus il est un peu compliqué. Donc هذاك علاش نحن في ال présentation تاع اللي غدوه باش تصير نتاع les résultats جبنا الخبراء باش يكون حاضرين معنا من l'API، من l'ANETI، باش نعرفوا اكثر علاش هذوما les indicateurs وكيفاش نجموا نحسنوا فيهم bien évidemment. شنو احسن حاجة متفوقين فيها حتى مقارنة بالدول الاخرى؟ احسن حاجة اللي هي يقول لك اللي انا عندي les compétences nécessaires باش نحل المشروع نتاعي. Donc انا كان نحب نحل مشروع ما نستحقش برشا des formations. Donc هذوكم نحنا من les 5 premiers pays donc في الحاجه هذيك. ثم زاده يشوف اللي هو ثم des opportunités، donc زاده كيف كيف من les 10 pays اللي نحنا نشوفوا un adulte يشوف اللي هو ثم des opportunités في تونس باش تحل المشروع نتاعك. في الاخر هكا الاحساس بتاعك من بعد التقرير هذا، يعني كي ناخذوا برمتي مجمله، معناتها تونس كيفاش تتموقع؟ هو نحن le rapport هذايا صار بال perception وبالارقام. بالارقام. خاطر يظل الترتيب محترم، الترتيب بتاع تونس في هما en fait شنو يعملوا في la partie استبيان اللي تعمل مع les adultes، ما يعملولكش ترتيب، يحطوا les pays كلهم، يعطيهم des indicateurs، اما في le rapport global نتاعهم يخرجوا الترتيب. يخرجوا الترتيب كان في la partie perception تاع les experts، نتاع الخبراء، exactement. Donc نحن هذايا قدمنا، تقدم le rapport global مع les pays partenaires الكل في سويسرا الجمعة الثانية نتاع فيفري، وفي تونس اقترحوا علينا باش نقدموا le case study نتاع تونس. Donc قدمناه، حبينا نظهروا شنو عندنا نحن l'écosystème نتاعنا. Donc قدمنا l'écosystème وقدمنا ال Startup Act وقدمنا ال crowdfunding و les lois اللي bien sûr اللي تعاملت، bien sûr مازلنا قاعدين في la dernière phase، on va dire. Donc هذا ثم برشا برشا بلدان ما كانش عندهم، ما ثماش عندهم cette الترسانه نتاع القوانين، خاطر نحن البلدان، que ce soit des بلدان à faible revenu كيفنا نحن مثلا، nous sommes classés في ال level هذاك، ولا à fort revenu. وثم مثلا الحاجة اللي متقدمه، voilà، ثم مثلا في ال panel اللي نحن قدمنا فيه ثم كانت ال cas نتاع المانيا اللي هو يقول لك عندهم مشكله، ان نحن نفس المشكلة اللي نحن نعانيو منها، اللي le degré نتاع l'entrepreneuriat والمؤشر هذا ثم ال gap ولا la disparité régionale. كيفهم هما، حتى هما عندهم la disparité régionale، ثم رياده الاعمال مركزه فيها جهة معينه، exactement. Donc لقينا رواحنا نشبهوا برشا بلدان ولقينا حاجات نحن مثلا ناقصين فيهم، par contre خير في مع مقارنة بالبلدان اللي à faible revenu. Donc pour résumer علاش c'est important، ونحن هذا باش نتواصلوا فيه ان شاء الله مع Expertise France، باش نواصلوا المساهمة والمشاركة نتاعنا في المرصد هذايا في 2023. Pourquoi c'est important؟ خاطر كيما قلت لك c'est une mine d'or، l'entrepreneuriat. نحن نحكيو برشا entrepreneuriat، mais faire un mapping على l'écosystème et faire un mapping على les indicateurs اللي موجودين ونقارنوا فيهم مع les autres pays، ça c'est important، que ce soit بالنسبة لنا احنا comme un think tank pour la promotion de l'entreprise وحتى pour les autorités، pour le pouvoir public، على خاطر انت كي تقرا مثلا مؤشرات وتقرا ثم كيما انت قلت tous les programmes اللي عندنا ومازلنا المؤشر نتاعنا في هذيك ضعيف، donc ثم حاجه، ثم حلقة ناقصه. donc هذا هو شيء ينجم يعطينا l'idée، l'étude هذه. الدراسة هذه. ترتيبنا قد بالنسبة للخبراء؟ ترتيبنا بالنسبة للخبراء 32 على 5 على 51. 32 على 51، يعني مثلا نجموا نشوف هكاك مازال نجموا نحسنوا، مع العلم هذوما 51 دولة في العالم الكل. شنو هي أحسن دولة مرتبة في الترتيب؟ أحسن دولة هي الإمارات. الإمارات. في ريادة الأعمال، وفي هذه الإمارات طلعت في آخر أعوام. Donc عندك الامارات، ثم سويسرا، voilà، donc هذوما هما les pays الزوز مثلا اللي اكثر. واضح، يعطيك الصحة. يعيشك. مازلنا باش نحكيو، هو غدوه باش يتم تلاقوا، donc نهار السبت في برنامج startup نجم نرجعوا peut-être باكثر اريحية وتفاصيل، pas forcément في اكثر وقت ولكن plus de détails ممكن، لانه احنا déjà هذايا en avant-première، معناتها خدينا السبق. شكرا لك. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة هاجر قرعة، المعهد العربي الرؤساء المؤسسات بالتعاون مع Expertise France، donc التقرير هذايا السنوي، ال Global Entrepreneurship Monitor، اللي انتم شركاء نتاعهم بالنسبة لتونس. 9 متاع الصباح، قعدوا معنا، فاصل وراجعين بعد شوية entre autres مع منال الغربي في سؤال.